الا كنتي كدير شي ثلاثة د الحوايج من هادو، راه كتهرب من النجاح بلا ما تحس. 90% من الشباب كيعيشوا نفس المشكله، وانا كنت واحد منهم. اول غلط هو كتسنى motivation وكتقول غنبدا غدا ولا الاثنين الجاي ولا الشهر الجاي، ولكن الحقيقة هي ان الناجحين كيبداو من دابا. ثاني غلط وهو كتصاحب الناس ضعاف. الا كانوا صحابك كيضيعوا الوقت ديالهم، راه حتى انت غتولي بحالهم. ثالث غلط وهو اخطر غلط، عارف شنو خاصك دير ولكن ما كدير والو، يا كتفرج يا كتستمتع ولكن ما كاينه حتى شي اكسيون. الحل راه بسيط، ما تسناش حتى الغدا ولا بعد نهار ولا بعد شهر، بدا دابا، واخا تبدا غير ب10 دقائق، المهم دير شي حاجه. بغيتي تشونجي حياتك، خاصك تبدل هاد ثلاثة د الحوايج. وكتب لي في ال comment شنو اول حاجة غتبداها اليوم.